طلعوا على Q، ايش لازم تكون ال dimensions تبعت Q؟ زي قلنا احنا X dash او X transpose عفوا، راح تكون عندي هاي 1 ب n، مضبوط؟ هذه X transpose و X راح تكون n في 1، مضبوط؟ اللي هي X. اذا هاي لازم اضربها في matrix عدد ال rows فيها ايش لازم تكون؟ n. وال matrix اللي هون اللي بضربها في n شو بدها تكون عدد ال columns فيها؟ يعني ايش لازم تكون اذا Q؟ n في. عادة Q بتكون identity matrix. الهدف من Q اني اميز ما بين بعض states وبعض states ثانية. اذا في states عندي اهم من states ثانية، باجي Q بحطها بعطيها قيمة اعلى لبعض حالات. هلا الحالة العادية ل Q انها تكون 1 1 1 identity matrix و0 0. فلما بضرب هاي في ال identity matrix مش راح تتغير، فكاني عمالي بقول كل states لهم اهمية متساوية. هلا احيانا بكون في state، مش ممكن يكون في عندك state اهم من state ثانية انها ترجعها؟ ممكن. اذا في relative strength بتعطي هدول relative strength مختلفة. اذا كل states نفس القيمة صفوا هون راح اضرب انا X transpose، هي X transpose في هاي، وبعدين راح اضرب هذه هون في X، فراح يصير عندي. هلا لاحظوا شو بصير لما بضرب X transpose في هاي، شو بصير؟ كاني عمالي بعدل اول رقم بضربه في 1، وثاني رقم بضربه في 1، والثالث بضربه في 1، مش راح تتغير. لكن لو كان هدول مش متساويين كاني عمالي بقول انه X2 اهم بالنسبة لي من ناحية ال performance من X1. كأني بضاعف، كانك بتعطيها قوة اكثر او اهمية اكثر. تضربهم هون وبس تخلص بعدين خلص، اذا ضربت هدول راح يصفي هذا يتعدل بدلالة هدول، بعدين بضرب X في X برجع عندي X square بس معدله بدلالة Q. احنا بالحالة العادية ما راح نحط اهمية مختلفة ل X على X ثاني، ف Q راح تكون. دكتور لو اختلفت الاهمية انا كيف؟ نعم. بدي اعرف اني مثلا عدلت عليها، مثلا انا خليت مثلا واحدة من ال identity حطيتها 2، تمام. okay طلعت عندي مثلا X جديدة. okay كيف بدي اعرف مثلا ال row اللي كان فيه 2 انه اني انا كان قصدي بدي اضافه او بدي اعمله؟ كيف راح تعرف انت من ال system، انت من دراستك لل system؟ يعني صعب احنا نحكي من هون، انت بدك تروح على ال system، تروح على ال inverted pendulum، تقول مين اهم عندي من الاربع states هذول، يرجع مباشرة لقيمته حسب ال response تبعك. فانت بتقول انه هذا X1 اهم من X2، فبدي ال response تبعه يكون اسرع، فبتعطي قيمة مختلفة. بس احنا راح نستعملهم identity matrix. نعم، ايش كان في سؤال؟ السؤال هلا مش انت بتضرب X transpose بال Q؟ نعم. بعدين بتضربها ب X. تمام. طب هتكون X transpose و X نفس القيمة؟ كاني بربعها. ليش احنا بنربع في ال R؟ نعم، في ال RMS ليش بنربع؟ شوف التربيع، احد الشغلات اللي بيعملها التربيع هون بالحالة هاي انه بيطلع كله معي positive. مزبوط؟ وهي energy، عبارة عن energy، بتمثل energy من هون. هلا هون ما لهاش معنى اني اقولها بتمثل energy بحاله ال X. بس لكن انا احيانا ال positive deviations وال negative deviations سيئين بالنسبة لي الاثنين. فلما بربع ايش بعمل؟ كلهم بصيروا positive. من هاي الناحية هون عشان يطلع معي energy. فانت كانك عم بتربع X تربيع وبتحولها من vector ل scalar. هلا بالنسبة ل U، اذا كان U scalar 1 input 1 output، ايش راح تكون dimensions تبعت R؟ نفس الشيء. هلا عندي هون هي U وهي U هون، ايش لازم تكون R؟ عدد ال inputs، مش هيك؟ فاذا عدد ال inputs R، R لازم تكون R by R. اذا عندي هون واحد بس U واحد U 1، وهون عندي U 1، راح تكون هذه 1 by 1. هلا R اذا كانت identity matrix راح تكون الواحد واحد. Q اذا كانت identity matrix راح تكون واحد. هلا اذا بدي relative strength، اذا ال energy اهم عندي من ال performance، شو راح اعمل؟ راح اضرب R في 2 او 3. فاحنا عادة راح نيجي نضرب الفا في identity matrix حتى نطلع R. كاني بقول هلا الفا اذا كانت رقم اكبر من واحد معناها عمالي بقول انه R اهم من Q بمقدار مثلا 2. فكانه ال energy اهم عندي من ال performance، او بحط مثلا الفا نص، فكاني عمالي بقول انه ال performance اهم من ال energy، بدي اعطيه اهمية بس مش بالاهميه الكاملة. هلا راح نشوف امثلة عليهم كيف. هلا حتى نحسب ال LQR، لاحظوا احنا كنا بال pole placement شو نحدد لما نعمل pole placement؟ احنا نحدد ال pole، فكنا نقول K تساوي يا اما place يا Ackermann، ونحطهم A و B. وشو كنا نحط هون؟ poles. وعدد ال poles لازم يكون مساوي لل order تبع ال system، لعدد ال states، ويطلع معي poles. اقول انا هذا ال response. وهون انا مش مهتم بال energy. لكن الان رح نيجي نقول K بدها تساوي L Q R. هلا هون ما بحط poles، بحط Q R. ف Q R هلا ال dimensions تبعت R وال dimensions تبعت ال Q، او ال magnitude تبع R وال magnitude تبع Q، بعطوني ال relative strength تبع ال energy وال performance. ال Q بترتبط بال performance او good regulation، how good the regulation is، و R بترتبط بال energy من هون. اذا هذه كانت identity matrix، بس طبعا n by n، وهاي identity matrix R by R عدد ال inputs، او I by I اذا كان عدد ال inputs، معناها انا عم بعطيهم equal strength. انا ما حددت ال poles، شو راح يطلع لي انا هون؟ راح يطلع لي poles. اذا بدي اعرف ال poles بحط هذا ال instruction K E، راح احكي عنها، عفوا هون اظنها P بتطلع وهذه E. E هي ال eigenvalues، بتطلع معي ال eigenvalues اللي هو حددها، يعني هو راح يحدد ال poles حتى يعمل ال optimization اللي مطلوبه. هون هلا بنشوف مثالات.